فين الدراري والدريات؟ كتصدموني الصراحة بالتفاعل بهذيك 300 400، والله ما عندي ما نسالكم، كتخليوني نضطر ندير لكم فيديو. دابا جبنا لكم زويتينه، هاد زويتينه كان عليه يسمي راسو بلوطه ماشي زيتونه، حتى هو كيكذب في داك الشيء ديال الاكواد، راني نعطيك كود خدام كدا وهادي، وغادي نشوفوا الاكواد اللي غادي يعطيهم لنا وعاد نهضره. البارح Free Fire حطات لينا جوج كودات، هاد الكود وهاد الكود، ولكن ما عجبوكمش. ما عجبوناش. دابا واش هادوك كودات هذاك ال live ديال 24 ساعه؟ وانا راه ما تفرجت لهذاك ال live، انا خديت غير الكودات. حيراك الناس اللي تفرجت ليه وبقات متبعاه من الاول حتى التالي وعاطينها جوج كودات فيهم 50 ديال الباله. دابا ازويتينا، عفوا بليليطه، دابا هادوك كودات انت يعجبوك، انت اللي عجبوك ما نعرفت، وخلي صاحبي الزراعي ينوض في وجهك. راه بقيتو كتكذبوا على المتبعين وبزاف ديال الحوايج، راه توليو قروده. نكملوا ونشوفوا شنو يقول وعاد نكملوا. لذلك اليوم غنجيب لكم اكواد خدامه 100%، ولكن اول شخص يدخلها. نبداو الكود الاول، الكود الثاني، الكود الثالث والكود الرابع. وبالنسبة للناس اللي لقاو الكودات مستخدمين من قبل، ادخل عندي في ها انت يا زيتونه بلوطه، ها انت يا ورقتي راسك براسك، وربي ملي كيبغي يفضح شي واحد راه كيفضحو. قال لكم الا لقيتو الاكواد مستعملين دخلوا لعندي للرابط، وكاين بنادم اللي نيتو زوينة غادي يدخل للرابط ويبقى يتفرج في اعلانات وفي التالي ما غادي يربح والو. علاش هادشي زيتونه، عفوا زعما بلوطه سميتك اصاحبي كتبقى تخربق بلاليط، علاش هادشي كامل؟ راه هادشي اللي كتزرعو راه في التالي غادي تحصدو من الاخر. ونشوفوا شنو غادي يصوب واحد الخريطة وشوف شنو غادي يلقب. تفرجوا تفرجوا. في هذه الخريطة اللي مات غيولي حمار. mention صاحبك وقول ليه اجي تولي حمار. بلاليطه دابا غادي نقول النظرية ديالي انا، اي واحد عنده شي صاحبو دخلوا لهاد الخريطة، نصيحة لكم غير مسحهم les amis. علاش؟ الصاحب اللي نكون كنموت معاه وكيتقاتل معايا وكيدير معايا كلشي راه ما غاديش يدخلك لهاد الخريطة. راه كاين بزاف ديال الناس غيولي غير لعبه، لا دخلني هاد الخريطة راه غير كيضحك معايا. وراه الاصدقاء ولا الصحاب اللي كيموتوا على بعضياتهم راه كيبانوا في الابسط الحوايج. الا كان معاك في اللعبة راه مزيان، اذا راه في الحياة الواقعية غتلقاه لا عمرها دار. ولا دخلك باش يطيح منك ويطيح من القيمة ديالك في هذه الخريطة ويردك بانك حمار، ما عندكش ني دير به. نصيحة لكم الدراري والدريات غير مسحوهم les amis. اي واحد يطيح من القيمة ديالك في اللعبة قدام شي واحد ولا حدا الاصدقاء ديالو، ولا يقول لك انا اللي علمتك ال Free Fire ولا انا اللي عطيتك الحساسيه، غير مسحوهم les amis. ما تسناش منه شي حاجه، اقسم بالله غير ما تسناش منه شي حاجة صديقي. علاش هادشي كنقول لكم عن تجربه وفهمتي، ما تخليش واحد اخر يطيح من القيمة ديالك. انت راك وحش، انت راك بطل وماشي noob. واغلبيه ديال النوابه راه كاينين هما الاصدقاء ديالك اللي كيكونوا كيعرفوا يلعبوا وكذا وكيبغيو يتباهاو بالجواهر وبالملابس، هما اللي النوابه. واي واحد لقى شي مشكل ولا فهمتي مشالو شي حساب ولا هادي، راني انا معاكم، دخلوا غير الانستغرام ديالي وتواصلوا معايا في الخاص وقولوا لي شنو وقع لكم، وغادي نديروا شي فيديو وغادي نخليوها عبره بزاف للناس. فهمتوا الدراري؟ وراني كنبغيكم، راكم كديروا في جهدكم كامل في ديك التفاعلات، كتصدموني اقسم بالله، وراني كنحماق عليكم و peace ليكم.